ما هو البرنامج انت؟ اسكه ما هو؟ اسكه. شفرة، انت فاهم في شفرات؟ يا الله يا الله، البث يقع قوي شكله. شوف اسكه ابسر البث اشتغل، النت اشتغل. اسكه ابسر النت اشتغل. اهلا وسهلا، ارحب يا حسام يا اول واحد، وعبد الله وفخامة توقيع. سلام عليكم، سلام عليكم يا متابعين. يا متابعين، كيف النت؟ والله ان الساعة 9:30. مشتركين ويا ارحبوا ارحبوا ارحبوا. من البداية. يزيدوا. ما كذا تمام. النت سابر، قرعة فل. يلا بسم الله على بركة الله. أني يا حبيبي. ولو أمد ذا الآن. ارحبوا ارحبوا، كيفكم؟ والله ان احنا الساعة 9:30 واحنا بدأنا نفتح بس النت. واحنا باب التيك توك. طلع. باب التيك توك من 9:30. على الموعد بس. أمانة من الساعة 9:30 واحنا باب التيك توك. منرش باب التيك توك، منرش ماء وننظف التيك توك، من باب الباب، صبنا. المفتاح بالديابل، ها بس التيك توك كان معلق عندنا، فالحمد لله وصلنا الواحد توسط لنا وذي ودخلنا. الحمد لله والشكر لله. يا متابعين كيف النت؟ ها كيف النت؟ حلاوة حلاوة. ارحبوا ارحبوا، حلاوة يا حلاوة. الآن حلاوة، الآن حلاوة. ها منو هذا اللي قال النت؟ هذا اللي بيقول النت زفت، يا زفت يا زفت. النت عند الناس كلهم تمام، النت عند الناس كلهم شغال قرعة وكلهم بيتابعوا ومستمتعين. يا زفت، اخرج من داخل الكرتون. بس انت داخل الخزان الارضي في البدروم وقال لك النت زفت، اخرج من داخل الخزان، اخرج. خلاص خلاص. وانت ب 4G ولا بيانت لي ب 1 X. ارحبوا. كيف النت؟ الكتالوج ما ينفعش هنا. كيف النت؟ كيف النت؟ شاقما، كيف النت؟ النت علق. لا تمام تمام. النت تمام. ها، شغال شغال النت صح. النت حلو، النت كويس. ارحبوا ارحبوا. توفيق، من توفيق؟ معلق معلق. صدق هو ضكاه انه هذا بيعلق ضكه. بسرعة هانا يا متابعين، اسكا اكتبوا اكتبوا، سابر ولا مش سابر؟ بيعلق. شوف قوة القوة. ها كويس والله، جاهز. ارحبوا. والله انهم بيضحكوا عليك انه معلق. ما بيضحكوا شافي. ايوه. عفوا اللي قلنا له زفت، انا تاكدت معلق صدق. صدق ولا ان معلق قوة والله. سابر يا خبرة، سابر سابر. ها ادخل مع توفيق. من توفيق؟ الله يوفقه. الله يوفقك يا توفيق. من توفيق؟ من توفيق؟ كيف النت؟ ايش اللي رسله؟ ها؟ رسل شفرة، انا ما افهم شفرة صدق. Password، password. ما هو password. User، user. ما هو. شوف ها، شوف التعاليق قوة ما شاء الله، قوي قوة سابر، الصوت واضح وريحهم فل. نبيل الانسي، يا اخي سابر يا اخي لا يخزن. بيعة، هذا بيعة بيعة بيعة. البيعة. مقهور، ها مقهور، نفسه يخزن ما قدرش. لا تخزن لا تزين، هو نفسه يخزن، نفسه يخزن بس ما قدرش. رجع الشيء حاصل الناس كلهم لا يخزنوش. ما عليك يا اخي، انت ما تقدرش تخزن في الغربة، انا في بلادي اخزن افتح لك كيف، ايش دخلك؟ ساعة بساعة، بث ببث، خلوها سهالة. وارحب يا توفيق ارحب، هذا توفيق طبعا ملك. السلام عليكم. من تو؟ عرفك عليه شخصيا من راسك لا راسه. السلام عليكم. اهلين اهلين اهلين. هلا والله، كيف الحال؟ تمام، انت كيف حالك؟ تمام. تمام الحمد لله دوم. الصوت ايش اللي في الفنيليا؟ شنبك نكت. ايش؟ الصوت. اي الصوت بيتأخر. شنبك نكع لا فوق الفنيليا. يمكن نزل شوية. هذا ايش هو اللي في الفنيلة هذا؟ هذا ثور، ثور، ثور. ايوه. ما شاء الله. ما شاء الله. توفيق، وين سرت؟ انت لا ما حدو. وصل، وصل. ايوه، ذا رجع. ها. هذا. موجود، موجود. ايوه. هذا ساحر خطير. هاي كيف بدايتك كذا؟ وين سرت؟ ايش السحر؟ اختفيت. كيف الحال؟ تتحديني اختفي؟ تتحديني اختفي؟ يلا. أتحدى. واحد، اثنين، ثلاثة. خطير، خطير. وينو؟ وينو؟ وين راح؟ وينو مصطفى؟ أعوذ بالله من الشيطان. أسألك بالله وين سار؟ وينو؟ ما أدري. سير دور يا، أعوذ بالله من الشيطان. هي. كيف السحر؟ لا، لا، مظبوط، مظبوط، صح؟ كل شيء تمام، صح؟ أنا الحين أشوف الواضح وأسمع هذا الواضح. السحر على أصوله. أنا الحين أوريك الخفة على يا توفيق. بس هلا، بس عندكم مستوى يا مصطفى؟ يا توفيق. ارحب. ايه، مستوى، احنا نطلنا. ايه، بيقولوا انك ساحر وانك يعني، ايش كان؟ ورينا. لاعب خفة. يلا. شوف، عندي هنا أوراق، عندي هنا أوراق كلها مختلفة، تمام؟ ايوه. يلا، قول لي وقف، أي مكان تبغاه، قول لي وقف. قول لي وقف، قول لي وقف. اجينا، اجينا. تمام، تمام. وقف. يلا. وقف. الكرت هذا احفظه كويس، يلا. تمام؟ حفظناه. حرجع هنا. ايوه. اخبطه في نص الكروت زي ما انت شايف. الحين الكرت وين راح؟ بسم الله. كذا الكرت وين راح؟ ضاع. تمام؟ وسط البطة. ايوه. عشان نبري الذمة، هل هو أول كرت؟ لا. حلو. هل هو ثاني كرت؟ حلو. هل ثاني؟ لا. آخر شيء؟ يعني الكرت ايش؟ لا. ضاع، تمام؟ يعني الكرت ضاع، تمام؟ اختصرت علي. لا، لا، لا. أنا أبين لك إن الكرت ضاع، ما أقدر أطلعه. فهمت؟ أنا لسه ما خلصت. أنا قاعد أبين لك إن الكرت ضاع في نص الورق، ما أعرف وين. حبيبي، أوكي، لبى قلبك. بس أنا عندي طريقة، أنا عندي طريقة عشان أطلع كرتك على طول، أطلع كرتك أول واحد. إيش هي الطريقة؟ أضرب بإصبعي كذا، يطلع كرت، أول كرت. شوف، على طول جاء وين؟ أول واحد. مشوا هذا. مشوا. تمام؟ بشيله مرة ثانية وأحط. ليش مشوا، ليش؟ مشوها الكرت هذا. يا مصطفى، أنت مش اخترت أربعة؟ أربعة دائما؟ ايوه. طيب، ليش تقول مشوا؟ ليش تقول مشوا؟ انت هذا الكرت رقم 9. لا، لا، هذا 4، 4. لبى قلبك يا سلام. هذا 4 مالك، صلي على النبي. خطير. ركز، ركز يا مصطفى، ركز، ركز. كيف دري هذا؟ ركز، ركز. أكيد. ابغاك تركز. شوف، شوف حبيبي، اوكي. الحين هذه الأربعة، شكرا يا، والله ما أدري اسمك، ما أقدر أقوله. هاي الأربعة وين راحت؟ في النص، مظبوط. لما أطق أصبعي على طول يطلع فين؟ أول واحد. شفت؟ مرة ثانية قدام عينك، الأربعة وين راحت؟ في النص. في الوسط. ايوه، اطق. خرج نار، خرج نار. النار بيعطونا حظر. ارحب يا معتز، ارحب. لما اسوي كذا على طول الأربعة فين يجي؟ أول واحد. هذه الأربعة. هذا هو. فعل لنا السحر مرة ثانية. هذا هو ولا لا؟ فعل سحر سوا، هذا ما يمشيش. هذا خدعة خبلة. ماشي، طيب ركز، هذا هو ولا لا؟ في بطة وأنا أفعل معك بطة، في أنا بطة. في بطة. يا مصطفى. في بطة. يا مصطفى. ها. انت ركز على اللون، هذا هو نفس اللون حقكم؟ لا. لا، الا هو هو، ليش لا؟ ايوه غيره الان، غيرتها الان. ما غيرت، شكرا يا رهف، ما غيرت، هو نفسه نفسه، ما هي نفسها. الحين بسألكم سؤال، بشوف انت بتخبي الكرت، انت بتخبي الكرت، انت بتخبي الكرت ورا الكرت. اي كرت؟ اي بتفعل بيدك؟ اي كرت؟ هذا الحين بيدي كرت قصدك؟ خفه خفه. هذا كرت قصدك؟ هذا كرت الحين بيدي؟ ايوه، وراه وراه وراه. هذا مش كرت. ارحب يا عبود، ارحب. ردها زلط. ردها زلط، تديها. اخرج شل لنا بطة، يردها لنا زلط. يا توفيق، هذه الخدعة قديمة، افعل واحدة سوا. طيب، اوكي اوكي، يلا تبون شيء قوي؟ مصطفى قل لي وقف، قل لي وقف. يا شباب لا تقصروا مع الداعمين. يا عيال من جد عندي برضه، لا تقصروا مع الداعمين. اسكا، خلي حمود ارنب. سلام رهف، قل لي وقف يا خلي حمود ارنب. يلا هيا. ارنب مرة واحدة. ايوه نعرف انك ساحر، اما تجي تقول لي هذا رقم 2، هذا 5، هذا. بس انا ماني ساحر. يلا اسكا ورينا. يلا. يلا يلا، قول لي وقف يا مصطفى، قول لي وقف. وقف. هنا. اوكي شوف، حنشوف الكرت مع بعض. انت اخترت رقم كم؟ رقم 2، تمام؟ شوف رقم 2. كيف دريت انه 2؟ كيف دريت انه 2؟ اشوف، اشوف. كاميرا يمكن. اشوف عادي، اشوفها. تمام، شوف ركز عليه، شوف على رقم 2، شوف. شوف. يا شباب الجولة الأولى فاز، احنا بنهم السحر. اسمع. شوف لو تركز على يدي، تمام، ورقم 2، شوف بسوي هكذا، شوف، وبجزع رقم 2 هنا، بسوي كذا، شوف اختفى. سبحان الله. سبحان الله. الله. تدري وين راح رقم 2؟ ما مشيت معك هذا الخدعة. وين الاثنين؟ خرجها، خرجها من داخل الفنيلية. لا لا، مش داخل الفنيلية. مصطفى، جيب جوالك. جوالك، جوالك. وينه تلفونك؟ تلفوني ليش؟ شوف. ما ادري، ما شيء، ها وينه؟ افتح الكفر. ما هو؟ افتح الكفر. صار. ما هذا؟ كذاب. ها؟ كذاب. يا ما هذا؟ ها؟ شباب، ها؟ ها؟ ويني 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 ويني؟ ها؟ أسألتك بالله، كيف لو ما هذا جيت لها أنا؟ أسألتك بالله. ها؟ غلق البث. ما هذا ساحر، هذا صورته. والله انك ساحر. لا لا لا، ساحر. خفة خفة خفة. ها؟ ايش من خفة دي عندي؟ يستر على الخف، ما من خفة هذا ذا. ما أسألتك بالله، أسألتك بالله، بنقول لك أسألتك بالله، كيف لو ما وصل لها أنا؟ ما أقدر. هذا تلفوني يا رجال، هذا تلفوني، هذا تلفوني حقي كان وهكذا. كيف لو ما دخلت الاثنين هذا أنا، كيف لو ما دخلت؟ يقول لك اسمع يا مصطفى، يقول بدأ يفتحني، بدأ يقلقني هذا. معه جن. إبليس يعني ما يقدر يفعل هكذا، إبليس. ها؟ يا مصطفى أنا أقدر أسوي أكثر من كذا ترى على فكرة. عيدها. أقدر أسوي أكثر من كذا. صح. شوف شوف. ايش؟ بقول لك حاجة. ها. شوف يا مصطفى، ركز معي طيب، عشان بس أبين لك إني أقدر أطلع ورق من أي مكان. طيب؟ يلا هيك. متفقين يا مصطفى؟ أنا متفق معاك. لا. أنا متفق معاك. هنا في ناس تقول احلف إنك متفق مع مصطفى. أنا متفق معاك. انا اول مرة، والله اني اول مرة ابسره. ما ادري كيف. يلا عيدها عيدها عيدها، بيقولوا عيدها. ركز معي، ركز معي، شوف، ركز معي يا مصطفى، شوف، شوف. قل لي اول شيء كيف لو ما هذا وصل هنا. هذه حركة ما اقدر اعلمك، سر المهنة. ما بش سر المهنة، هذا سرق. هذا قد بتدخل التلفون، غدوة تدخل، ما هو؟ لو تشتي غدوة تنتف ال100 دولار اللي في جيبي. انا لو استرق علي اي شيء غريمي انت. يا اخي عيدها، اسكه اتحداك عيدها. لا لا لا. انا لو يسترق علي اي شيء غريمي انت. انا ما هو هذا، ما هو؟ يا مصطفى، ما راح اعديك، ما راح اعديك، لا تخاف. كيف ما تأذينيش؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرا قل هو الله احد والمعوذ. هذا ساحر، قل اعوذ برب من شر ما شر غاسق اذا وقب. حيا حيا بشاف، حيا بشاف زينب. كفو يا زينب. الشيخة زينب، الشيخة بنت الشيخ. ضيفوا زينب، ضيفوا زينب. هذا ساحر، هذا الغوا الاشتراك من عنده، هذا ساحر. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب. هذا الذي يفرقون بين المرء وزوجه. اصبر اصبر. هذا الذي يا توفيق. يا حمود. عيدها اسكه. ارحب. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا حمود، انا الحركة ما اعيدها الا مرة واحدة بس. تبيني اسوي حركة ثانية اسوي لك عادي. ساحر. اقدر. يا ساحر، انت ساحر زنديق. ضيفوا زينب يا رجال. ساحر. يا أخي تبع الكف هذا وصلت انا. والله كم بتقول صلوا على النبي والساحر. يا مصطفى. انت ساحر. ها ها. اللي يقول متفقين ما مدري. عيدها. يا عيال يا عيال، كيف متفقين؟ هو قال لي وقف، هو قال لي وقف وكذا، قال لي وقف، كيف متفقين؟ كيف؟ هو اختار ورق كرت عشوائي. يا جماعة بس وقت الكلام الفاضي، الاثنين هذا كيف جبناها انا؟ اوبا زينب يا زينب. هذه هذه الشيخة، شيخة اليمن، والله شيخة، والله شيخة. والنعم يا زينب. معتز رحب. يا شباب لا تقصروا مع زينب، لا تقصروا مع زينب، هجوم على زينب يلا. المتابعات والهانة. والله كفو. دحين يا ساحر، يا ساحر. توفيق توفيق توفيق، ما ينفع تقول لي ساحر. يلا توفيق يلا. لا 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 لا، ما بش توفيق. يلا عيد. اين التوفيق من الله؟ ما بش توفيق. هذه الجولة الفاصلة. وانت عتستمر هكذا ما بش توفيق من الله ابدا. الفاصلة يلا. لا لا، ما اعيدها، ما اعيدها مرة واحدة. لا تقصروا مع زينب. وبعدها عيسرق الزلط اللي جمعها، عيسرقها. احنا من جمع لنا قرشين نجي وما عبى حد قد شلها توفيق. ايوه انتبه مني، هذا من الناحية هذه انتبه مني، انتبه. غريمي انت. يلا يلا عيدها عيدها. يلا شوف شوف، بسوي لك حركة، بسوي لك حركة ثانية، اعيدها مستحيل. حركة ثانية. طيب تعال ايش اسكه. يلا شوف، ركز يا مصطفى، الحين الكروت فين؟ في الطاولة صح؟ انا يدي فيها حاجة؟ ما في شيء صح؟ شوف. رحب يا عبود، هذا خرج من لقفه. خرج من لقفك نار. لو طلعت نار بيعطونا حظر، ما ينفع. دخان دخان. ما ينفع، بيجيني حظر. اسوي لك شباب لا تقصروا مع زينب ومع عبود، يلا. خلاص. ايش تدي لي وانا في ادريك خرج هذا. يا اخي هذا. يلا يا توفيق فعل خدعة، حارق خارق. عشان اللي يقول متفقين مو متفقين، انا بسوي الحركة بشكل ثاني. طيب. شوف حمود، انا اشتيك، تمام؟ انا اشتيك تختار كرت عشوائي او رقم، رقم من 1، تمام، الى 10. لا تعلمني، لا تعلمني، من 1 ل 10. ومصطفى انت كمان اختار معاه، تمام؟ يلا اخترنا. حمود قول، قول كرت، قول الرقم اللي اخترته لمصطفى، قوله بدون ما اشوف. قول. 7. لا. نعيد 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 نعيد. لا تقول لي لا، بتسمع الساحر. يلا يلا يلا. يلا. تمام يلا. يلا اختار كرت من 1. اخترت. ل10. مصطفى اختار من 1 ل5. لا هو قل لي. ارحبي يا زينب. دوري، اقول له. ايوه قول له، قول له اختار، بس اختار من 1 ل5، من 1 ل5. قول له. هو اختار. لا. رقم، انا اخترت رقم من 1 ل10. اوكي، الحين انت دورك يا مصطفى، اختار من 1 ل5. قول له من 1 ل5. اخترت. تمام. طيب شوف، اتوقع توفيق اختار، اخفيني. عادي عادي، اوكي عادي. شوف كرتك. زينب زينب، هذا الاخت زينب، ضيفوا زينب. ضيفوا الاخت زينب، ضيفوها الشيخة، ضيفوها وفعلوا لها متابعات واشتراكات، اقوى داعمة. ومعتز اليماني لا تقصروا معه. يلا يا رجال، ايوه يا كمل يا ابو توفيق. اشتيك تناظر في عيوني يا مصطفى، طيب، وفكر في الكرت. سر في عيوني. شوف هذا هو الرقم اللي اخترته. غلط. غلط؟ طيب شوف، ركز ركز معي. انا بشيل رقم 3. ركز ركز يا مصطفى، ركز ركز، شوف. ولا يفلح الساحر حيث اتى. طيب اسمع، ركز ركز معي. شوف الحين هذا الرقم 3، تمام؟ وما اتوا به من سحر فان الله سيبطله. شوف الرقم 3 بحطه هنا، طيب؟ وين رقم 3؟ هنا، صح ولا لا؟ طيب حمود، انت ايش اخترت؟ ها؟ ايش الرقم اللي اخترته؟ انا اخترت، اذكره؟ اي قول عادي. نفس الرقم 7. بالله؟ يعني لعبت علي. طيب اوكي مصطفى، ايش كان هذا الرقم؟ الرقم اللي اخترته؟ لا لا، هذا ايش كان هذا؟ 3. والحين؟ 7. 9 ولا كم؟ 9 ولا كم هو؟ كم هو؟ 7. 7. 7. ايوه. شوف. أيوه. ركز معي، شوف على ال7، ركز 7، شوف 7 هذه، ركز ها، شوف. اختفت. اختفت. ايوه. انا وين الرقم اللي اخترته؟ بطلع لك اياه. محمود، دور في جيبك. ها؟ دور في جيبك. كذبت حتى امه، والله ما يستاهل. مفاتيح وزلط. قسما بالله. ايش هذا؟ هاي يا مصطفى. ما راح لي. ايش فيك تشتي رقمك؟ هذا خاطركم يا ساحر يا سارق. ها؟ تعال تعال، تشتي رقمك؟ تعال، اي بطلع لك رقمك، تعال. اقسم بالله ما اتفق. ها؟ اقسم بالله ما لي علم بهذا، بيقولوا بمنسقين. ها؟ اسمع اسمع. يا خبرة، انا انصح، هذا مشي خفة يد. شوفوا خفة يد كيف، قلدك الله يا توفيق خفة يد. على ما تضحك؟ هذا سحر وانت ساحر. اصبر. اعترف بالصدق. تدري متى تقول لي ساحر؟ تدري متى تقول لي ساحر؟ لما اطلع رقمك. هذا هو رقمك. اتحداك اصلي القبلة، انا اتحداك لو داري وين القبلة. هذا الرقم. كم صلاة الظهر ركعات؟ اتحداك كم؟ كم صلاة الظهر ركعات؟ اربع. غلط. ليش غلط؟ على كيفك. صلاة. ملخبط بين الظهر والمغرب. صلينا القبلة. ايش بتعبد؟ قل لنا ما بتعبد، ما هو دينك؟ لانه ما بش دين الاسلام، دين الاسلام وربي. يعني هذا في جبرموت وهذا في التلفون. كيف خفة يد؟ كيف خفة يد؟ خفة اليد يعني تفعل بالبطة، اخلي السبعة هنا، هذه خفة اليد. اما خفة يد تديني سبعة، انت وين انت ساكن؟ اين انت؟ انا في الرياض. هو وين ساكن؟ يعني من الرياض هذه طارت لاهانا. كيف لو ما هذه وهذه؟ ايش المشكلة يا مصطفى؟ انا من ريمي. انا ريمي، ريمي. اهل ريمة ارجل ناس ومؤمنين وحبوبين وما بش فيهم كذا سحرة وسرق وما بش. شهادة نفتخر فيها والله حبيبي. طيب بس كيف؟ تمام تمام. انت مشك من ريمة، انت من لا يا سلا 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 سلا، شكرا، لا تكلفي. من قريش من يقول لنا كيف فعل، اقل شيء نقدر ما هذا كيف وصلت لعندنا هذا السبعة والاثنين كيف وصلت؟ ما اقدرش اقول لك، ما اقدرش اقول لك، بس بوريك حاجة بشرحها لك عشان اوريك اني انا لاعب. يا اخي حتى الجني لو ما يجيب من الرياض انا اشتي له ساعة ونص. شوف شوف يا مصطفى. طب هذا وصلت الان. ما هو؟ هذه مشي خفة. يا اخي اسمع اسمعوا، عشان ابين لكم انه خفة يد، تمام؟ بوريكم حركة. خفة يد والله ما اقتنع لو تزلط المصحف. طيب. كيف خفة يد؟ لو شرحت هذا كيف خفة يد؟ طيب لو شرحت لك خذ اشرح اشرح. هذا. ها لو يا اخي لا تجننيش، كيف خفة يد؟ خفة خفة. هذا هنا تعجيز، وهذه داخل هذه الاثنين هنا هنا، كيف خفة يد؟ كيف خفة يا حمود لا تخاف لا تخاف، خفة خفة، لا تصدق له، خفة. اشوف وجهك تغير. خفة. لا يقول لنا، قول لنا، قول لنا، اشرح لي اقدر ارقد. مرة خايف. شوف شوف. اقروا سورة البقرة، اقروا سورة البقرة. ايوه الله يستر. مصطفى. اسمع اسمع. من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخرة هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون. ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة. أعوذ بالله. ضروري يعني نقرا البقرة؟ نطايرك من التيك توك، نطايرك من التيك توك. سورة البقرة افتحوا، كل المتابعين الآن والمحبين افتحوا سورة البقرة في بيوتكم، طايروا هذا الشيطان الرجيم إبليس. باقي له هنا العصية والقرون الله. شيطان رجيم. يا مصطفى، يا مصطفى. ها؟ انا من اول بمزح معك، الحين تشتي الجد؟ عاد به جد. شوف حطيت الكافية. لك اللي بيدعموا الشيطان. يلا يلا. بيدعموا الشيطان. دقة فاصلة. بيدعموا السحرة والمشعوذين. شكله ابليس فعل له، دعمها ابليس. فز علينا، فز علينا الشيطان. هو هكذا البلاد هي هكذا، هم هكذا يدعموا الشيطان. اسمع، اسمع. يدعموا ابليس، يدعموا، يعني يفوز علي هذا الشيطان، هذا الذي فعل الان سحر، سحر الان امام اعينكم. خفة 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 يد. مشوا خفة. اسمع اسمع. دعموا لك. يلا ها ها ها. تحدي هذه الجولة الأخيرة، يا نحكمه يا يحكمنا. يلا. يلا جولة نهائية. إذا فزنا عليه إن شاء الله يقول لنا كيف بيفعل، كيف لو مد السحر هذا لا أنا كيف فعله. سوا. يشرح لنا بالتفصيل الممل، واشتي الآن أفعل نفسه. أفعل نفسه، أخلي اثنين تطلع من جيبه ولا من نخرته تخرج، اشتي افعل نفسه، يعلمني كيف الآن، ونوري الناس ونوضح الناس كيف بيفعل. يلا يا شباب الفزعة، ها. يلا ادعموا، رجعوا يدعموا الشيطان. قال ما يدعموا المؤمنين. أما انك تشبه ابليس. طيب شوف شوف. ابليس ابليس ابليس. ما يقدر شيء. يا توفيق، إذا خفت يد اشرح لنا، قل لنا كيف. طيب طيب، أنا بسوي لكم خدعة. قل لنا. أنا بسوي لكم خدعة بشرحها لكم عشان أبين لكم إن يا توفيق، يا توفيق، إبليس، إبليس بكله، إبليس، إبليس اللعين، أقوى شيء يقدر يفعله، لا تصليش، سير اتكم هذاك، لا تطيعش أبوك. هذا إبليس ما يقدرش إلا يوسوس، ما يقدرش إبليس يخلي السبعة في جيب حمود. إبليس ما يقدرش، إبليس شخصيا ما يقدرش يفعل بالبطة هكذا ويدخل السبعة في جيب حمود ويدخل الاثنين في التلفون، ما يقدرش إبليس. كيف لو ما فعلت أنت؟ أنت أخطر من إبليس. طيب ركز، ركز معي، ركز معي. أنت إبليس يعني. طيب عطني فرصة، طيب عطني فرصة أبرر، عطني فرصة أبرر. ما هي برر. يلا شوف، شوف، ركز معي، ركز معي يا مصطفى، شوف معاي. صار عندي هنا ورق كله ايش؟ ملون، صح؟ الورق كله ملون. شوف، ركز معي. مجرد ما أسوي كذا، شوفها، الورق صار كله ايش؟ أبيض. وين بيضاء؟ صارت. أرجعه، شوف. وخر يدك. كيف؟ يا عيال حمو، حمو، حمو اللي عندهم عيال، بنخسر. يا عدو الله. فيه نوع من إبليس. يا عيال. فيه نوع من إبليس هذا. نخسر، لا نخسر يا الربع. اسمع. والله راحت علينا. هتخسر لأنك ساحر. يلا يا رجال شدوا. ولا يفلح الساحر حيث أتى. شدوا، شدوا عشان يتكلم كيف فعل. يلا يا جماعة، يلا. عرقت، ها بنعرق. يا عيال، يا عيال، شيروا البث. حمد ما عاد يرقد، حمد صفر في الكبد، صفر. اي والله. ها. حمود خاف. ماشي، بس يعني في موضوع. اخس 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 يا رهف. كفو يا معتز، كفو. إذا ما قال لنا كيف فعل شاسير له السعودية. لا تقلق، أنا بجي، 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 أنا بجي اليمن قريب. لا تجيش اليمن ولا خليك هامك. ليش؟ كفو يا معتز، كفو. بلادي، بلادي. لا تقصروا مع الداعمين. ما بش بلادك، ما بش سحرة عندنا. طيب ماني ساحر، منو قال لك إني ساحر؟ المفروض في عرفة يراجموك أنت. لا إله إلا الله. والله إنه صدق. والله يراجموه. أنا أطرحك هذاك بدل حق إبليس، نطرحك داخل. أيوه، هذا الكلام يفعلوا لك سبع في راسك. هذا الكلام متى؟ لما كنت ساحر، بس أنا لاعب خفة بس، مسكين. خفة يد. والله إنك ساحر. في فرق بين خفة اليد والسحر. أنت ساحر. يلا يا رجال نشتي نحكم عليه، يلا شدوا، شدوا. يا عيال لا يروح، لا يروح، والله راح، هو راح. بدل ما بيراجموا الشيطان في السعودية، ها؟ في مكة، بدل ما بيراجموا الشيطان، نبعد الشيطان ونطرحك. أيوه، أيوه. نطرحك، يقع لك صك في راسك بالحجار، رمي الجمرات، يخلفعوك أنت. يا أخي أثبت إني ساحر، أثبت، أثبت إني ساحر، يلا. هذا مقلق. ها؟ أثبت إني ساحر. يلا، يلا، ها. ساحر، يا. يلا يا رجال، ها. يلا نحكمه، حكمه. أنا أقول لكم، أنا أفعل لكم أنا سحر. ما يعطينيش فرصة. أول شيء نحكمه، اصبروا لو ما نفوز إن شاء الله الآن. لا. شدوا، شدوا، ارحب يا معتز، ارحب. إن شاء الله نفوز، إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. فزنا. فزنا. الحين نحكمه. إيش حكمك؟ يلا، عطني احكامك. الآن تخرج من لقفك نار. الآن. يا أخي لو كان عندي، والله لو كان عندي كان سويت لك. ثاني حكم. دبر نفسك، ما تدخل هنا. ساحر أنت، ساحر. على حظر، حظر. قوم افعل لك سحر، قوم افعل لك سحر، قوم افعل لك سحر. خلاص، اشرح لنا كيف بتفعل. توفيق 3 3. الجمهور يقول ثلاث جولات، ثلاث جولات. انتوا فزتوا ثلاث، احنا فزنا ثلاث. يا حمود. يعني إيش؟ يعني جولة فاصلة. نزيد واحدة. أيوه، فاصلة. أيوه، فاصلة. طيب، ومصطفى يفعل لك سحر. يلا الفاصلة، الفاصلة. وعدان مالك، مالك. حمود، حمود، ترى خفة جد. ايه حمود، خفة جد. كيف جت عندي؟ كيف جت عندي؟ كيف جت في تلفون مصطفى؟ يا رب سامحني. لا سامح، اذا جاكم شان ما يدخل. خفة يد، والله خفة يد. زروا يا رجال، زروا، يلا يلا يلا، الجولة الأخيرة، زروا. افعل لك انا سحر. ها؟ افعل لك انا سحر. يلا هيا تعال سوي. احلى من حقك. يلا. افعل لك سحر. اخفي حمود. تخفي انت؟ اخفي حمود. يلا اخفي وريني. ايوه. اسكه اسكه. والله اصبر اصبر، اطرح هذا، اصبر اصبر. يا عيال الجولة لا تروح، خلينا نفوز. يلا. هيا ركزوا. يلا. اوريك. يلا. اوف اوف اوف. هاي. حولت متكا. هاي. اها. هذا السحر على اصوله يا حمود. يا مصطفى. كيف انت يا حمود؟ اما كذا، اما كذا انت المفروض. انت الان يا حمود متكا. يا مصطفى. يا حمود كيف انت؟ شنو ردك على ما كنت ولا اخليك متكا؟ اخليك متكا. اوكا اوكا يا مجنون، يا مجنون، يا اوكا. يا مصطفى، انت اللي ارد على ما هو. انت اللي بيرجم عليك. انت اللي يرجم عليك بدل الشيطان يا حمود، يا مصطفى. رجع رجع رجع. القفاز، القفاز يا اوكا، لو كان استخدمت القفاز. رهف عندك قفاز يا رهف، استخدم القفاز يا رهف. حمود، حياك يا حمود. وحشتني. هاي انتم الاثنين، انتم الاثنين لازم نرجم عليكم مكان الشيطان. انتم السحرة، مش انا. والله انه انت اللي المفروض. انا مسكين، انا مسكين اسوي خفة يد. انت كيف حولت متكا؟ كيف حولت متكا؟ خلاص لازم احنا نكون بدال الشيطان انت. انت كيف؟ ها؟ خفة يد، انا ما خليت المتكا عندك، اقول لك التفت والمتكا وراك. قد حولك متكا، ما عاد شي متكا، انسان متكا. هذا هو المتكا عندي. هذا هو السحر. المتكا عندي وحمود عندي، وانا سويت السحر هذا. يعني انت بترسل الرقم 7 لدولة ثانية. يلا يا رجال، شدوا شدوا، الجولة الأخيرة، شدوا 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 شدوا. تسلم يا معتز، تسلمي يا زينب، لا تقصروا معاهم. شدوا شدوا شدوا، نحكم عليه يقول لنا كيف فعل. المشكلة نحن ثلاثة بس ما ينفعش يا عيال. يلا يلا. خلاص لا تكلفوا يا شباب. يا شباب باقي دقيقة ونص، الهمة نحكمها يلا. يا عيال هذه آخر جولة لازم نحكم على 3-3، هذه الجولة فاصلة. وابوي يجحفل هذا الساحر. توفيق زد خدعهم. المشكلة لو زدت بيقولوا بيتأكدوا من ساحر، فخليه يوم ثاني إن شاء الله عشان يهدوا شوية، يعرف إني لاعب خفة، بعدين بسوي لهم شيء ثاني. أما اليوم خلاص. لا ضروري إذا فزت تقول لنا، ضروري تقول لنا إذا فزنا احنا. ها طف. إن شاء الله، إن شاء الله. يلا هي. والله إنه مشكلة. هذا خليفة ثاني. غير الثاني. ما نبغى نقول. ارجع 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 ارجع. ارحب يا الياس، ارحب. ارجع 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 شوية. فعل هكذا. كيف غير الفنيلة؟ اين الفنيلة يا ابو شنب؟ اي ابو شنب؟ انت كنت لابس فنيلة اول. هذه الفنيلة ايوه. كان به شنب. انا ابيض. بيتخايل لك. والله اول ما بدأ البث زبج عليك قال هذا شنبك نكع له هنا. متى؟ انا ما اتذكر. هو قال كذا يا عيال؟ فين نخرج من عند هذا؟ هاي كلاس، تسلم يا هاي كلاس. باقي شوية ويقول شوف شوف جنبك، شوف وهو هنا جنبي. والله باقي شوية تظهر معانا هنا. تخيل زي كذا. يقول افتح، شيل الجوال، افتح وهو داخل ورا الغلاف. يا عيال والله اللي عندي ما قصرت، بيض الله وجهكم. فزنا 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 فزنا. فزنا. العب يا كلب. فحط. فاز علينا الساحر. فزت عليكم. فاز علينا ابليس. شكرا شكرا يا داعمين، ما قصرتوا والله ما قصرتوا. الياس وزينب. الداعمين جميعا، شكرا لكم. نقراهم كامل. ارحب يا الياس وعبود وسنايدي مشكورين، وزينب الشيخة زينب. القم القم. I love you لكل الداعمين. يلا ما عاد تقول لنا. الحين احكم عليكم. هذا اقرا عليه المعوذبات. تسلم يا عبود. ها؟ تسلم يا عبود. سنايدي تسلم. يا توفيق. ارحب. الحكم الاول. توفيق. ها. ايوه، ايش؟ بحكم عليكم. ايش؟ ما هو الحكم يا شيطان؟ هم اللي رسلوا والله هم. طيب هم يبغوا ياخذوا. احكم انت عليك الله. شباب. طيب الحكم الاول. ايوه. تنفذ اي احكام، صح؟ اللي تشتي. قد انتم مصفرين، قد انا راحم لكم، ما اشتيش احكم عليكم. يا عيال ايش رايكم نحكم عليهم؟ طيب قل لنا كيف فعلت. كيف بتفعل السحر؟ ما اشتيش اقول، ما اشتيش، مستحيل. كيف بتفعل السحر؟ سر سر. هذا مش سحر، مش سحر، والله ما هو سحر يا مصطفى، انه خدعة خدعة خدعة، خفة يد، حلفت. معك بطة. جي نحرقه، جي نحرق هذا القرعة. قالوا حرقهن، قالوا حرقهن، والله والله يطلع سحر يرجع. ايوه ايوه، شوف شوف حمود كيف وجهه. والله عاد احنا غرب مش هانا. لا لا ما زعلت والله ما زعلت. معك بطة؟ من معه بطة؟ ايوه بالضبط هذه. لا لا عشان البث. انا ما بش. بس اللي عنده اللي عنده. كمان. ترى انا قاعد اشوف البث من الجوال الثاني. لا شيء بطة. بتكبس لنفسك. قاعد اكبس لكم. بس ما بتخافش من الله؟ ارحب يا بروفيسور، ارحب. اللي يقول اللي يقول اللي يقول اطلع اطلع. سنايدي مشكور. انزل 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 انزل. ايه ما هو. وين جاء حكي؟ وين هو؟ ما هو الرقم الثاني. يا اخي انزل. طيب انا افعل لك سحر. يلا هيا روح. كل البث هناك عنده انزل انزل انزل. افعل لك. ها هذاك تمام يلا. افعل لك سحر. ايش بتفعل؟ معاك. الداعمين لا تقصروا معاهم، لا تقصروا مع سنايدي. المشكلة ايش المشكلة؟ انه اخي والله ما ولا شيء والله. انا افدي على الاسم هذا. ركز يا توفيق. تمام يلا تمام بركز يلا. يا توفيق اختار ورقة. في راسي ولا اقول لك ايش هي؟ اختار بينك وبين نفسك، بينك وبين نفسك اختار واحدة. اوه خلاص اخترت. لف لف وجهك، لف وجهك عشان اوري الجمهور، لف وجهك. لف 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 عشان اوريهم. يا مصطفى لف وجهك عشان اوريهم ايش اخترت. هكذا. مالك بتشوف، لا تشوف. ها ما يلا. ها. خلاص خلاص يلا. يلا. صح. اي شفتها صح. يعني التفت انا وحمود لا يقول لي. شفتها صح، شفتها. ها اختار يلا رقم وري الجمهور. يلا. اختار اختار رقم، يلا يلا يلا. يلا تمام اخترت. اختار. ايوه. التفت يا حمود، التفت. التفت انت والكل، انت والكل، يلا. يلا خلاص. يلا. هيا اتحداكم تطلعوا الحين. ايه الكومنت هناك كلهم اطلع اطلع اطلع، ما ادري ليش، يمين بالله. نسوي نفس المجنونين، يلا ما عليه. ما حد غششك؟ صدقني انت الساحر. من بيغششني؟ من؟ انت الساحر اجل. والله اني بدأت اشك فيه انه متفقين. انا بدأت اتعلم. واضح انك انت الساحر، خلاص وضحت ترى، وضحت. يا عيال هو الساحر، شفتوا؟ هيا اسمعني. ها. هيا اسمعني، اسمعني. اختار واحد من هؤلاء، اختار رقم. طلعها وانت مغمض. كيف؟ يعني طلعها وانت مغمض، لان اللي عندك يقولوا لك. طيب يلا اختار. يلا ها، اخترت. اخترت. ايوه. المرة هذه ما راح اقول لهم، بخليها هنا، طلعها زيها، طلعها زيها. لا. هذه. لا. هذه كلها. هذه كلها غلط. انت قلت من هنا، انت قلت اختار من هنا صح؟ لا ما دخل من هنا. هذه. غلط. يا اخي واحدة بين هولا، اقول لك. واحدة من هذول، ايوه. هذه. هذه، هذه. لا. نظرك. يا توفيق. اي. قول. هذه. ايني؟ او هي ما بحديها، انا اديتها لك. عندك. خليتها تطلع من عندك. اها، يعني زي بتردها يعني. الساحر. يعني انت الساحر مش انا. انا فقط خليتك تتكلم. هذا هو السحر، هذا هو الابداع. يعني انت شوف، اتحداك، وين يعني ما بحد. شوف. يا مصطفى. شوفوا اذا البطة، اتحداكم، شوفوها، شوفوها، ما بحد، شوفوا اذا البطة، ها ها ها، شوفوها، ها ها ها. ويني رقم 2؟ 2 ويني؟ رسلناها للرياض. يا خطير. يا قصدك ما بش معك جن الا انت لوحدك او كيف؟ يا حمود. يلا. خاف منه هو، خاف منه هو، خاف منه هو، لا تخاف مني خلاص الحين. لا لا، شكلك انت وهو بارمين علي. حين فيني الكبد تشتوا اطفح. والله تمام الحمد لله، ارحب يا ابن. يلا يا توفيق. ارحب. توفيق. قول. ايش كان حكمك والان حكمنا؟ حكم بحكم، يلا. طيب انا ما اشوف، احنا انت فزت اربع مرات، احنا فزنا اربع مرات صح؟ بنخليها كذا يعني، لا تحكم علي ولا احكم عليك. يلا بس اسمع، رجاء رجاء الجولة الجاية تقول لنا كيف فعلت. اذا جبتوا مستوى. رجاء. اذا جبتوا مستوى وفزتوا علي ان شاء الله. مع العلم من مستوى واحنا مسلكة الجن حقك من اول. صلي على النبي. يلا. رايح جاي. خلاص. رايح جاي. قدك بتستعين بالشيطان وبالجن ومن فز علي. وين؟ خلاص. قبل شوي نخليها فاصلة ان شاء الله الجاية، المرة الجاية. باذن الله المرة الجاية، باذن الله على خير. المرة يا اخي تقع الان الفاصلة، الان الفاصلة يا احنا يا هو. الان الفاصلة واحد. ما رايكم يا جمهور، الفاصلة ولا للجولة الثانية، المرة الثانية؟ يا اخي اسمع اسمع، ما دام الجمهور عندكم يقول ننزل انزل انزل انزل، خلاص انزلوا، شوف واحد ثاني بعدين ان شاء الله، لان يمكن ما عجبهم المحتوى، يمكن ما عجبهم الخفة. لا بالعكس الجمهور المحتوى افتجعوا من المحتوى، افتجعوا لانك بتفجع. ما ادري افتجعوا ولا شيء ثاني، الله اعلم. نحدد. ما بش، ما يفتجعوش، ما يفتجعوش منه. خلاص ان شاء الله الجولة الجاية بس تقول لنا امانتك. باذن الله، خلي لما okay. شوف ايش يقولوا. استمتعوا. okay خدمات. شكرا لك، حياتي. الله معك يا صاحب. توفيق توفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نزله نزله نزلناه، يلا ذاحين ما نفعل؟ يلا نستأذن. نروح لنا. ها؟ بسر لنا أي واحد نسلكعه. إذن يلا. يلا يا جمهورنا العزيز والحبيب، نستأذنكم. أي خدمات؟ طلعنا احنا والساحر هذا. إن شاء الله يومين واحنا عندكم. بإذن واحد. وعنقوي الجولات، ومعانا جولات قوية ضد فليكس، تحدي جولة رسمية، وبعدها إن شاء الله سعود، ناصر، فلان، ميسي، فلان، ميسي. ميسي. فلان، ميسي، فلان، ميسي، كريستيانو. خلوكم بالانتظار. تشتي تتصل لكريستيانو ولا شيء؟ ماشي. أيوة. عبده كان عندي أمس. أيوة يا منعه. يلا. تحياتنا لكم. أي خدمات ورونا في التعاليق ما يلزم خاطركم. ما له ما يخرج؟ بيقولوا لا تخرج يا أخي، عيب. ها؟